السلام عليكم، رمضان كريم. اليوم جيت نهضر على داك الفيديو اللي دار بالباله ديال ديك المراة اللي ما خداتش القفه ديال رمضان. انا جاني بزاف ديال التساؤلات وعصبني بزاف هذاك الفيديو، وبالخصوص فاش خرجوا المسؤولين تيهضروا باللي قال لك مسؤول هذيك المدينة فين اللي ما خداتش فيها ديك السيدة القفه، قال لك سيدي انها ما كانتش مقيده. قال لك هما تيقيدوا على 3 ايام، كل نهار تيخرجوا القفاف، ولكن هي ما كانتش مقيده ودارت ديك الحالة. السيدة تتغوت ربي اللي خلقها وتتقول لهم بانه راه ما عندها ما تاكل وعندها وليد موراها والشمس، وشوفوا غير حالتها كي دايرة. واش دابا هي نقولوا حنا مثلا نفرض ما عندها ما تاكل وما كانتش مقيده، واش غادي تبقى هي 3 ايام بلا ماكله بلا شراب هكاك؟ وهذيك القفه تيديروها المحسنين ولا تيديروها جمعيات ولا دارها الملك، راه ولا فيها التبزنيس ولا فيها التسمصير ولا فيها باك صاحبي ولا تتباع، ما بقاتش تتعطى. راه في كورونا راه شفنا بزاف ديال الناس ولات القفاف تتفرق في الظلام، كان تيجي الكاميو للدواور وهادي تيعطي القفه فابور، ولكن هما تيعطيوها لباك صاحبي. وشحال من واحد باع القفه ديال رمضان، وراه هادشي راه بزاف. وهاد الفيديو غتعاودوا تشوفوه معايا، راه ضرني في خاطري بزاف، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انا ما عنديش، انا كنخ ما عنديش باش نعيش هذا بلاد، باش نعيشوا بيطلع، باش نحطوا، باش نحطوا تطلع، ما عنديش. عندي الله عندي، ولكن عندي راه ما فيا، انا ما عنديش، ما عنديش، ما عنديش، ما عنديش. لا يحن عليا، لا عليا درهم، ما عنديش، لا يحن عليا، ما عنديش. واش نطلب؟ وعاش الملك، وعاش الملك، وعاش الملك. اجا شريف، ماشي مشكل، لوح هادشي في فيسبوك، ماشي مشكل. اخويا انا وحط راسي، ما عنديش ما ناكل، ما عنديش. هادو نعاود نقول ما عنديش. انت لما بغيت تشوفي ما عنديش، ما عنديش. عشان اولادي في وياهم. واخا كاع هاد المراة هادي كما شفتوا في هاد الفيديو، واخا ما تكونش مقيده ولا ما عندهاش ولا اي حاجة، اي حالتها تعطيها تسبقها هي الاولى، واخا تكون ما مقيداش. راه الواحد راه ما تيجيش ويغوتي هكاك، راه كما تنقول ما وصلتوش للعظم ولا ما كانش مضرور، راه ما عمرو ما غادي يهضر ولا غادي يغوت. ولكن راه هادشي ما بقاش تيفرح، ولا ما بقى تيفرح. منين كنا كما تنقولوا ما كاينش شي واحد في المغرب تيموت بالجوع ولا شي واحد مات بالجوع، ولكن وقيله وصلت الوقيته بان شي واحد غادي يموت بالجوع. هادشي اللي بان لي، والله يدير شي تاويل الخير، والسلام.